Voilà. علاش تصور فيها؟ باينة كي نروح للدار نقراهم. تقراهم في الدار؟ ها وش بيك؟ 8400، كيفاه 8400 من تصويره تاع سبوره؟ jamais فيك دخلت قريت وحده ولا و jamais دخلت ليهم خلاص وطليت عليهم. اواه انا نقراهم. اصبر شوي دقيقه، اصبر. هذه وش من ماده؟ هذه التصويره نقول لك تاع الدرس الاخر تاع رياضيات. غدو عندي فرض، حق لازم نعدي نقراه. رياضيات وعندك فرض؟ ها هم مالا يا الحمار، هذه التصويره تاع الدرس تاع الاسلامية تاع الاولى ثانوي، وانت راك تقرا في السنة الثانية يا واحد الحمار. صح، معليش. هذه لما تصور في هذيك الطفلة اللي البغلة هذيك النهار كامل اللي داخله خارجه la classe تاعكم، لا حتى تصور فيها، واش عجبك؟ عجبتني برك. صوت صوت، ما قاش نسمع فيك، صوت. عجبتني برك، هذا ما كان. إيه.